غادي ناخذ بطاطا. ها. زوين. انت هذيك الحرشه كي جات واعرة. خديت وحده فيها زيت العود. فيها زيت العود، فيها الزيتون. لا، حليتها جوج. عرفتي زيت، فيها زيت العود كثير. عم بزيت العود كثير. واخد علاش هذيك امريكا، خذ داكشي اللي بغيتي. لا، خذي خذي. ما درتيش ربع في اللوبيا. ما درتوش، كان زعفران. ايوا صافي انتيا بارك بارك عليا صافي. من خذي اللوبيا. خذي اللوبيا مينا. ما خدتيش البطاطا. عندك التليفون عندك. كنشوف اللوبيا باش نحس الطبسيل بالخبز. صافي مالك قلت. قولي انت راه ما تاكلش الخبز. لا داك هذاك كان تحتاني، خليه لك راه رقيق. خبزه جات فيها جهة غليظة وجهه رقيقه. علاش؟ حتى بلاطة كانت عوجه. خدي عندك داك الطريق. كولي. خدي بارك عليك. اللوبيا جات واعرة. الا عرفتها غتجي زوينة. قلت لها عمتي، قالت لي ديريها الصوتي، قلت لها غادي تجي هكا احسن. ياك راه درتها حتى طابت في الكوكوط باش ما تضيعش لنا الوقت في الفران. لا زوينة. وكان باقي البلول شرباتو. ما خديتيش بزاف يا مليكة انتيا. تفناي. كثيرة تبارك الله.